وبارك وسلم عليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله منشئ الخلق من عدمه ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين تذكر جيران بذي سلمي ما زجت دمعا جرى من مقلة بدمي أم هبت ريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في ظلماء من إظمي مولاي من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدمه ضر من ورم وشد من سغب أحشاه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الآدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وربدته الجبال شم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم وأكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعلو على العصام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا تسيمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كم حسنت لذة للمرء قاتلتان من حيث لم يدري أن ثم في الدسم واخشى الدسائس من جوع ومن شبع فرب مخمصة شر من التخم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والزم حمية الندم وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما
مصحف التهمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي حكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أمرتك الخير لكن ما ائتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقمي ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أسمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم فالنبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكلهم من رسول لله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم وواقفنا لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلات الحكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بالغ النسم منزه عن شريك فيما
الحسن فيه غير منقسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم فانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن فضل رسول لله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه لو ناسبت قدره آياته عظاما أحيا اسمه حين يدعى دارس الإمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لم يمتحن بما تعيا العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهيم أعيا الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم